حلف مؤززنة سلطان أب إرترا أب زنبر كل جزء نبوتا سرح حدا أب سلطان زنبر نايك أربع بيت سبنا خيرا يرى أتخونريل أزازي نحنت بيت مأسرتيو أب بيت سبنا فتون لكل قرابة تستحقاقزن مسجون سبينيرو أب ناي بوتا سرح استعذب كون جرجن كاب أمريك اللي كعلن نسوز الزمو تهدرات نحد سب أب زتتخل عن شيتي كم تحرر زلات كل أفو أنت التلوم سعر أقولو يخد كتون يرام دهرجل وانكا دواب بالويلو أززهم حجخة ناب هايمانوت كاتم اللي سجخة بمبالكا نتقداي حتتو اتودي تغتال امنت بانتو قوستينيرو كم زيك بولو مسافلت أخا نتمقرف تقصلو لما جاقيمو أززهم أب كال أقات أمدما كلتا من أسيات ودعامة أبيلو زخون ولادهم حزوم نابيتو بياق سوغرو أب كبابي كسال عقات تحيزهم كلو أب إرتراز نبرا نبروتهم نورك بمقيار أب سدت زحش نبرا نخمرحو زسددو زنبريهم حلافت أتاناي تخبابي خاء حزوم موز نبرو أوارق الزريفو أب تخبابي نابز نبرا بيت مأسرتي داغونهم اتي زتأسرو لو غزا أزيزو حل باسكاز مسل سلز نبرا اتهزان ايتنحن بسنك زحلي مويتو أب كل بيتسب كأ كبير حزن تفترة داستخيلهم ريساقن أي ترخبن مغنياتو اتسرعات ريساق وهابكا تخوينو مجمريا 5 شيخ تكفل لك يزبل أب مود أتاقا 5 شيخ خفيلهم ريسا هزان ودوم كبيرهم كال تمساسالي أقاتامي أبتي أب إرتراز نبركو أكبابي حانتو قال 7 عامتاد ودن نبي توبيا سجيرو اتوم ناتو أهدو خاء نودن كابزلو بوتا خمسو أززون كمسو عقمي سلزين برنكا نسلستو ورحي مستا أهدو قلل النبلا كم زقلقلقهم جيروم من ازي قلقابتين حلافنت سدراز سكومو قولعو وليدهم بقبو زعبيو نزحممه زبطحو نستشجر زردقو أب هزباون ناي كبابين بعالات بخبرز ساتوفو أب بزو حقات أميتات مخرز لقسو زتخبرون أب حبرها سب إرترا زعابيون وتهدروان أزستي زفتسم تقباري ازي بتوم نهزبي إرترا تقاليسنا اللوئنا أكالنا يتحرر سبينا زبلو سبات زفتسم زلو عبقبني سلامن تايقن بتحادة عيات النامسولو بتخالق خاء نزخبيد بدل زفتسمو ازي حطو زي ناتنا حطو طلح زي كونه 100 جرام ونيو 100 جرام كاب أي هولاويان بيتسب أب نيويورك بشحن 933 توليدو ولدو أب جزية قدامة كونات عالم كاب رومانيان هانغارن ناب أمريكا استسديهم نايك أربان رحوقن بيتسب 100 جرام بسرعات نازي كم حسوم تقفي عميهم دحر خلاء كونات عالم كابتناي مقتلي معسكرات استرفو قل بيتسب كآني رمو ازوم بيتسب نستوسن جزية أب جزء تأميتهم نيرم 100 جرام نتي أب لعل أي هولاويان زورة بدل يسمعون يرو نازو كله بدل زفت مسابات جن انت عينت السبيهم زبل حتو خاء العلا بفلاي كا دحرتي أب شحن 960 كلتن استخايله ناي إكمان فردي إكمان حدا خبتهم أي هولاويان أب مدفع عبي تراز تتعوته علولات قبلنياتاتيو سلازي اتنايموت فردو أغالبو عالم السحابة وعوعين يرو إكمان جن منيو إكمان ناب سرعات نازي كلمة مسنبارو لك خمزخونة تعي جرمنا وزيغا أب استفلالي سرعات عدنا هنسان كعوتان دادن توافيرو هاقرو زغل قلز نبرا زيغا ايو بغرب عزفلتو سباتن نا إسرائيل نا يتسطتا أكالات كمز مسكرو وخاء إكمان أزيو بلح بزوح زي حرق اللقاس توازاي حماق زي وصو سقتنيا بمحازستو زتفتو إنيرو بخميد أمو نزل خبيد قبناتكو علو خيلو إكمان حدا خبتهم لعلوت أززتي مريحنة النازيو كلمنا بزي مزلنت مبسحو أبال نايتا هتلر أبل علي أيهوداوين زدليو نخقبر زقما أهاريو نيرو دحارقن أب شحن 940 كلتن نهرمان قور نزتباهلي لعلواي بعال سلطان نازي مثل غبو زعابي ناي سلاح أمام تواهيبوه علاما ناي تسرح خاء كما يركا نقوداي أيهوداوين ناي مجالش تامع لبي تقبرلو زبليو أما لا أوروبا نزنبرو أيهوداوين دما فلسيمم كتفقوهم كا وسنو نازين متكبار كا إكمان حلافنت تواهيبوه بغت أملو زيت أقم بقعتن بزفرح أقبابن كا فتسمو كساب 4 مليون زبطحو أيهوداوين كا بيد إكمان تراي تفيهم مستوم أبكال بوتاتات أوروبا استرشنو وسيكا كا 6 مليون بطحو
نسو مجمريا كلهم أبتحتي إتن بنازي تتحيزن زنبرا هاجرات زنبرو أيهوداويان كم زلليو جبرة سأنيحو خاء أب حد بوتا كم زأكبو جبرة أب مودعتا خاء نبتي بغاز تعفينهم زقتلولو كمون بمزح سلاح دخيمهم زمتلو معسكرات أسرهم قال أي كينات علم أرزبك على جيزي إكمان بسراويت أمريكا تمارخه أب شحنت شعات 146 أب بيت فردي غرم مغرابو جن كاب إيد أمريكاوين هاريمو بستسل نعمننت كأ أب شحنت شعات 150 أرجنتينا أتيو أب تجيزيتي أرجنتينا نيجرمناوين جنت يعني را أب شحنت شعات 150 شوعات جن إكمان أب أرجنتينا خمزلو محاولات تسرائيل سمعو أب شحنت شعات 160 كأ كاب تزنو وربوتا بموسار تجاويو بممتع نبيت فردي قربه شمون تأوارح دحرز وسده نايفر دخركر كأ نموت تفرده بشحنت شعات 160 كأ بمحنقتي تقطيعو إكمان أبيت فرد قريبو خزارب عدل مستواهبو أنا نزخلو شقري هاندسكوون زتأززكو إزقبر نيري إلو كابزي تبقيس يدما 100 جرام سب موزوز بمخانو تراي نزخم زيز أمسلخ بيت قبن كفتسم يخقل دويلو كمرامر زجمره بزي ناي إكمان تراي زي كونه بحفشا أبتجيزيتي تراي لعلي 45 مليون هزبي تفيئيو هزبي بجملة مقتال زخقلو أقباباتن مسارحيتاتن تأتاتيوم بزو حزب خاء تقزيفيو كم زعينة فتصامي بولك أسب زئزز كخون يخقليو قنكا تأزازي ترا حزب الحفاش مزهليو تقباراو زخون 100 جرام كا بزعبازي قولائي ناي موزوزلنت كونت أمرو سنفلتتاوي مردعتا نمركاب بزيز السعب أقباب أطنعوه تساتفتي اتمزلعتي نتمرمر المكياد مجمريا أب هزباوي مسحيت موعاوعي تغيرو اتموعاوعي كمزيز السعب يبل أب تزقبر مرمر نتساتفو سبات نساعات $4 نخفل علامات مزنعات خاء نناي مزكار كلتكم مردايو تساتفتي أب منغو 50 علم زركبو دك تبعت يوخوينهم أب زخون يخون عين السلاح الساتفو كخون يخول يوم ناي تمهرت درجأومون كم زي قدس تحبيريو أبتي فتنا نخساتفو 4 زخون سبات تمريتهم ممهران شكاتو مهندسات معالتاو سراحتنياتات كا يتقالوا نيرهم ناي تمهرت درجأوم كا كفيدل زي قطورو كساب ناي دكتوري درجة زنبرهم نيرهم أبت مرمر ساتفو سبات مرمار قبن ممهر كمون تمهراي كوينم يوم كسرحو እዞም ተመሪጾም ዝመፁ 4 ሰባት ከዓ ኩሎም ከም መማህራን ኮይኖም እዮም ከዓዩ እቲ ተማሃራይን መርማሪ ገበን ተዋስአቲ ኮይኖም እቲ ትክክለኛ ዓላማ ናይቲ ምርምር ስልጣን ምስ ምኡዝዝነት ዘለዎ ዝምድና ንምርዳእ ዝተገብረ ምዃኑ ኣጸቢቖም ይፈልጡ እዮም እቶም መማህራን ኮይኖም ዝቐረቡ ግን ዕላማ ናይቲ ፈተና ብመሰረት እቲ መዋዓውዒ ዝተሓበሮም ንናይ ምዝካር ብቕዓት ንኸጽንዕ ዝተዋደደ እዩ ዝመስሎም ዘሎ أبتي ناي مرمر بوتا ببريغا امزاتو حدا مرماري حدا ممهر حدا خاتا مهاراي بحدا ياتو اتي ممهرن مرمارن اب حدا خفلي امزخونو اتي تمهاراي كا اب كاب اتوم تغاريدو زتفلي بوتا يقمط اب قدمت ممهر الكتريك استصاودو طربيزالو اتي الكتريك كاب استحاته نابزل على بدرجاتات استخفافليو اتي استحاته 15 فولت خون كله اتزل على 450 فولتيو اتي تمهراي ابسليا كوفيلو يداو بإلكتريك مستا اب قدمت ممهر تقميطا زلا طربيزا استراخبيو اتي مرماري ابتي اتي ممهر زلوا كفلي زلو علامو خا ابتي زكايل فتنا نت ممهر تأزاز مهابيو اتي ممهر اتي اب قدمي زلو طربيزا ناي بحقي إلكتريك تصاويلو خمزلو يزفلت اتي تمهاراين مرمارن جن تواسو مخانو يفلتيو اتي مرماري نت ممهر مغلطي يهبو نزي تمهاراي مسومبر اطبيقنا اسيرنا يالونا سلازي الكتريك كتنزحالو خلخا كهادم ايكلنيو اتي خاب طربيزا زبغس الكتريك ابغم بايدو الجمنالو لنا اتي الكتريك كنزح كلو ازيو زقنزو جن قوامي بسلا زغلفلو يكونن إلو ارديو زرزر حطوطات هيبو خاء نتي تمهاراي بب حد حطوطو أبزقاقيلو جيزي نتي أب قلمي خازلو إلكتريك اندات وكا قطعيو أب نفس وكف جيجو
ب15 فولت እንዳወሰካ ኣሳቅዮ ኢሉ ይእዝዞ እቲ መምህር ነቲ ተመሃራይ ሓደ ድሕሪ ሓደ ካብቲ ዝርዝር ሕቶታት ክሓቱ ይጅምር እቲ ተመኺሩ ዝመፀ ተመሃራይ ብወገኑ ካብ 3 ሕቶታት 2 እንዳተጋገየ ይምልስ እቲ መምህር ድማ ኣብ ነፍሱ ወከፍ ጌጋ ብ15 ቮልት እንዳወሰኸ ነቲ ተመሃራይ ይቆፅዖ ኣብቲ እቲ ተመሃራይ ዘለዎ ክፍሊ ብካሴት ዝተመልአ ናይ ኣውያትን ቃንዛን ድምፂ ኣሎ እቲ ድምፂ በብደረጅኡ ሓሳብ ይእዊ ቀፂሉ ምሕረት ይልምን እቲ ኤሌክትሪክ እንዳወሰኸ ክኸይድ ከሎ እቲ ተመሃራይ ነቲ ፈላልይዎም ዝነበረ መንደቕ ብሓይል እንዳሃረመ በጃህ ኣቋርፅ ይብል ድሕሪ ብዙሕ ፈተና ከዓ ከም ዝሞተ ተመሲሉ ጸጥ ይብል ኣብዛ ግዜ እዚኣ ዝበዝሑ መምሃራን ኤሌክትሪክ ምንዛሕ ኣቋሪፆም ነቲ ግዳይ ኩነታቱ ተወኪሶም ገሊኦም እቲ ወሳኺ ናይቲ ኤሌክትሪክ ካብ 135 ቮልት ምስ ሓለፈ ኣቋሪፆም ዕላማቲ ፈተና እንታይ ድዩ ኢሎም ክሓቱ ጀመሩ ዝበዝሑ ግን እቲ መርማሪ ብዝወርድ ሽግር ተሓተቲ ኮንኩምን ኢሉ ብዝሃቦ መረጋገፂ ነቲ ስራሕ ይቕፅልዎ ነይሮም እቲ ቀዳማይ ዕላማ ናይ ዝምርምር ሰባት ናይ ስራሕ ሓላፍነት ሂብካ ነቲ ብልዕሊኦም ኮንካ እትህቦም ትእዛዝ ከመይ ይቕበልዎ ከመይ ከይትግብርዎ ንምፍላጥ እዩ ስለዚ እቲ ናይ ኤሌክትሪክ ስቃይ ኣብ ዝካየደሉ ግዜ እቲ መምህር ከቋርፅ ክደሊ ከሎ እቲ መርማሪ በብግዚኡ 4 ደረጃ ዘለዎም ትእዛዝ ይህቦ ነይሩ መጀመርያ ከቋርፅ ኢሉ ዕጢጢ እንተይሉ በጃኻ ቀፅል ኢሉ ይልምኖ እንተ ደኣ ንኻልኣይ ግዜ ከቋርፅ ኢሉ ኣዕለቢጡ ከዓ እዚ ምርምር ክትቅፅል ይደልየካሎ ይብሎ ሕጂ እውን እንተቐፂሉ ጽቡቕ እንተቋሪፁ ከዓ በጃኻ እዚ ስራሕ ኣገዳሲ እዩ ቀፅል ትእዛዝ ዝመስል ዘረባ ይዛረቦ ኣብ መወዳእታ በዚ እንተዘይተዓጊቱ ምርጫ የብልካን ክትቅፅል ጥራሕ እዩ ዘለካ ብምባል የፈራርሖ ኣብ መወዳእታ እቲ መምህር ነዚ ዝተዋህቦ ትእዛዝ ሰሚዑ ከሎ ከቋርፅ እንተወሲኑ እቲ ስራሕ ደው ይብል ክቐፅል ፈቓደኛ እንተኮይኑ ግን ክሳብ 450 ቮልት ዝበፅሕ ይቕፅል እቲ መርማሪ ነቲ ትእዛዝ ክህብ ከሎ ዕትብ ኢሉ እዩ መምርሒ ዝህብ ንኣብነት እቲ መምህር ኣብቲ ተመሃራይ በሰላ ዝገድፍ ደኣ ከይከውን ኢሉ ምስ ዝሓትት እቲ መርማሪ ኣይፋሉን ኣይገድፍን ኢሉ ሓፂር መረጋገፂ መልሲ ይህብ ካልኣይ ግዜ እቲ መምህር እዚ ተመሃራይ ነዚ ስቃይ ኣይከኣሎን ከቋርፆ ዶ ኢሉ ኣብ ዝሓተሉ ቀፅል ደኣ ኩለን እተን ዝተሓትኦ ሕቶታት ክሳብ ዝምልሰን ይብሎ እቶም 4 መምሃራን ኮይኖም ዝሰርሑ ዝነበሩ ነቲ ተመሃራይ ኮይኑ ዝዋሳእ ኤሌክትሪክ ክነዝሕሉ ከለው ዝተፈላለየ ስምዒታት ነይርዎም ኣዝዮም ተጨኒቖም ዝርህፁ ዘንቀጥቅጡ ዝሓዘኑ ምንም ስምዒት ዘየርእዩ ዝስሕቁ ትዕቢት ዘርእዩ ነይሮም እቲ ተመሃራይ ሕጅስ ሞይቱ እዩ ኢሎም ርግፀኛታት ዝኾኑ ነይሮም ግን ብዘየገድስ ቀፂሎም ውፅኢቱ 65 ሚእታዊት ካብቶም ተሳተፍቲ ክሳብ 450 ቮልት በፂሖም ኩሎም ተሳተፍቲ ከዓ ካብ 300 ቮልት ንላዕሊ ከይዶም ኣብ መወዳእታ ሚልግራም ኣብ ውፅኢት መፅናዕቱ ተመርኪሱ ዝበዝሑ ሰባት ዋላ እኳ እቲ ዝገብርዎ ተግባር ካብ ሞራል ወፃእን ጎዳእን እንተኾነ ንሰበ ስልጣን ምእዙዛት እዮም ይብል ነዚ ከዓ ኣዕናዊ ምእዙዝነት ይብሎ ኣዕናዊ ምእዙዝነት ንክህሉ ክልተ ነገራት ክህልው ኣለወን ይብል ሓደ ኣብ ልዕሊ ስልጣን ዘለዉ ሰባት ነቲ ትእዛዝ ንክህቡ ብቑዓት እዮም ዝብል እምነት እዩ እቲ ካልኣይ ከዓ እቲ ዝፍፅምዎ በደል ዝስከሞ ሓላፍነት ዝወስደሉ በዓል ስልጣን ኣሎ ስለዚ ኣነ ክኽሰሰሉ ጉዳይ ኣይክእልን እየ ኢሎም ዝኣምኑ ኣለዉ ብዝኾነ ነዚ ውፅኢት መፅናዕቲ ሒዝና ናብ ዓድና ንመለስ ኣብዚ መፅናዕሲ እዚ ዝቐረቡ ሰባት ንሓደ ሰዓት ጥራይ እዮም ምእዙዛት ነይሮም ኣብ ኤርትራ ዘለዉ ሰበስልጣን ግን 60 ወይ ድማ 70 ዓመት ንላዕሊ እዩ ካብ ግዜ ሰውራ ጀሚርካ ክሳብ ሕጂ ብስም ካብ ላዕሊ ዝመፀ መምርሒኡ እናተባህለ ንብፆቱ ዘጥፍአ ኣሕዋቱ ዝቐተለ ወለዱ ዝቐፅዐ ኣሚኑ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዝዳጎነ ደቁን ደቂ ደቁን ካብ ሃገር ዘባረረ ሓራይ ንሕናኸ እንታይ ንግበር ከም ኣባህላ ሚልግራም 65 ሚእታዊት ካብዞም ተራ ሰባት ኮይንና ንነብር ዘለና ነዚ ዘሕለፍናዮን ንሓልፎ ዘለና ጸሊም ታሪክ ዓድና ክንደግሞ ከም እንኽእል የጠንቅቐና ኣሎ ስለዚ ሓተቲ ድዩ ክንከውን ዘለናስ ወይስ ዝተባህልናዮ ተግበርቲ